السلام عليكم المتابعين، تحياتي لكم جميعا. بزاف ديال الناس كيسولوا كيفاش غنحول الملكية ديال الطوموبيل على سميتي، كيفاش غنشري طوموبيل، جميع المراحل اللي غندير، اللي خصني ندير واللي ما خصنيش ندير، من الاول تنسالي كلشي نشري طوموبيل. في هذا الفيديو هذا غادي نوريكم جميع المراحل، شنو اللي خصك دير تتحول الملكية ديال الطوموبيل على سميتك، تتشري الطوموبيل ديالك، اشنو اللي خصك دير، اشنو ما خصكش دير. جميع المعلومات ما تسول حتى واحد، جميع المعلومات غادي يكونوا في هذا الفيديو هذا، وتبع معايا حتى الاخر. الفيديو غيكون طويل شوية، هذا الفيديو راه درتو شحال من مرة ولكن غنعاودو، ما عندناش مشكل، حيت بزاف ديال الناس باقيين كيسولوا كيفاش غندير ال dossier، كيفاش غادي كذا. اول حاجة كتقلب طوموبيل، كتمشي للطوموبيل كتقلبها، الا ما عرفتيش تقلب دي معاك اللي يقلب لك، هادشي راه باين. شوف الصالون، شوف الموتور، الساسي ما كاينش ال bourrage، النمرات الساسي تكون في la carte grise وتكون في البيسرينا نفس النمرة. تا تقلب الطوموبيل مقتنع بالطوموبيل مزيانه. اشنو اللي خصك دير؟ هذه المرحلة الاولى، كديروا الثمن، كدوزو ثمن الطوموبيل شحال قدا وقدا، تفاهمنا. مقتنع بالطوموبيل درتو الثمن، كتمشي la visite اللي بغيتي انت، ماشي اللي بغى مول الطوموبيل ولا اللي بغى هذا ولا هذه، كاينه وحده قريبه هنا ولا كاينه وحده مزيانه هنا ولا كان. شوف انت la visite اللي بغيتي، دير مازوط ودير شي قنت اخرى الا بغيتي، la visite اللي بغيتي انت. راه كاينين شي وحدين كيحسب له، وراه كاين الفرق في la visite ات على حساب la visite. كاين اللي كيحسب له، كاينين شي la visite ات كيقطعوا la visite ديال الطريق، وكاينين شي وحدين كيقطعوا la visite ديال البيع. راه فحال اي la visite دخلتي ليها، بغيتي تقطع la visite ديال الطريق كتقطعها، بغيتي تقطع la visite ديال البيع كتقطعها، اي la visite مشيتي ليها قطعهم بجوج اللي بغيتي. ما علينا، كتمشي la visite كتقول له الله يرحم والدين هاد الطوموبيل بغيت نشريها، قلبها ليا، الا كان شي مشكل وريه ليا، قولها ليا، راه باغي نشريها، راه كذا راه كذا. مول la visite كيقول لك مرحبا، كيقلب لك الطوموبيل وكيدخل تحت الطوموبيل وكيشعل ال pile وكيشوف هذاك سميتو ال fossé ديالو، دخل معاه حتى انت وهبط حتى انت وشوفو وسولو وهضر معاه وكذا، وشوف الطوموبيل حتى انت من التحت وكذا، راه كيدير ال pile وكيقلب. الا هي مول la visite دوز لك الطوموبيل قال لك مزيانه ما فيها حتى مشكل، راه دوزها لك راه مزيانه، الطوموبيل راه ما فيها حتى مشكل. الا هو مول la visite رفض لك الطوموبيل قال لك مثلا شي pneu ناقص ماشي مشكل داكشي يتعاود، شي amortisseur ناقص ماشي مشكل يتعاود، شي ضو ما شاعلش ماشي مشكل داكشي يتعاود. الا رفض لك الطوموبيل على هادشي هذا قول له ماشي مشكل غنصاوب داكشي، غادي نصاوبو عادي داكشي. الا هو رفض لك الطوموبيل فيها شي كسيده، فيها النمرات الساسي، في واحد الرقم ما باينش، فيها البيسرينا شي الارقام مدقوقين، شي تخربيقه بحال هكا، يعني الطوموبيل راه فيها مشكل ما تشريهاش. نقولوا راه دوزها لك، دوز لك الطوموبيل قال لك مزيانه ما فيها حتى مشكل، كيعطيك la visite ديالك، كيقطع لك la visite، يدوز لك في سميتو، كيعطيك الورقة ديال la visite البيع، كتخلصها له 7000 ريال ديالو، كتمشي. هذه المرحلة الثانية، قلبتي الطوموبيل ودرتو الثمن، دوزتو la visite ديال البيع، فين غادي تمشيو ملي تخرجوا من la visite؟ كتمشيو عند مول المكتبة ولا عند مول السيبر بحال، كتقول له الله يرحمو هذيك الطوموبيل بغيت نشريها، كتعطيه la carte grise ديال الطوموبيل وفوتوكوبي la carte ديالك انت اللي شاري، و photocopie la carte ديال مول الطوموبيل، كيدوزها في ال système، ال système ديالو في ال PC ديال ناسا. الا هي طوموبيل مزيانه وصافيه ما فيها حتى مشكل راه كدوز له في ال système ديالو. الا هي طوموبيل فيها شي كريدي، فيها شي مخالفات ما مخلصينش، فيها شي لعيبات، راه كيقول لك اودي ما دازاش ليا في ال système. خص هذاك مول الطوموبيل يمشي يفك داك المشكل، يخلص داك الشيء اللي عليه، ديك المخالفة ولا داك الشيء الكريدي ولا داك الشيء، عاد يرجع يكتب لك، عاد دوز له في ال système. الا رفضها لك ما بغاش دوز ال système راه الطوموبيل فيها مشكل. الا هو دوزها لك نقول له راه دوزها لك، كيدوز لك الطوموبيل راه دايزه في ال système راه مزيانه ما فيها حتى مشكل. اشنو كيدير؟ كيخرج لك جوج اوراق، كيخرج لك الورقة ديال البائع مول الطوموبيل، وكيخرج لك الورقة ديال المشتري ديالك انت اللي شاري، جوج اوراق، و photocopie la carte ديالك و photocopie la carte ديال مول الطوموبيل، هي 4 د الاوراق كيعطيهم لك، كيقول لك سير légaliser هم في الجماعة. كتمشي كتدي دوك 4 د الاوراق، كتدخل عند مول الجماعة، كتسول على داك اللي كي légaliser فينا هو، كاين في البيرو فلاني، كتدخل عنده كتقول له الله يرحم والدين légaliser ليا هاد ال dossier ديال الطوموبيل. مول الطوموبيل الجماعة كيجبد الدفتر ديالو كي légaliser لكم الاوراق. من الاحسن تخلصوا تما، هادشي اللي كندير انا بعدا باش ما تلقى المشكل من بعد ملي كتكاتبوا لا واه نقص ليا لا وزيد ليا. من الاحسن دخلتو ت légaliser و ريحتو عند مول légalisation، جبد ليا الفلوس المعلم الثمن اللي درنا. من الاحسن قبل ما ت valider و ال dossier، قبل ما ت légaliser و، قبل. كيعطيك الثمن ديال اللي دار معاك كتعطيه. الا ما عطاكش عاوتاني راه ما كاين والو، بلا ما تكاليزيو صافي، عقد على الوراق وحيد بالك قبل ما تكاليزيو، قبل ما تباليديو. الا قطعتيهم ملي تكاليزيو وتباليدي راه الطوموبيل عندك تسدات تبلوكات، ما يمكنش تبيعها. ما عليناش، ها هما نتوما تخلصتوا تما وكلشي ناضي، كتكاليزيو دوك ربعه د الوراق، الورقة ديال المشتري، الورقة ديال البائع، جوج فوتوكوبيات les cartes، كترجعهم عند مول المكتبة اللي خرج لك دوك الوراق، كتقول لي valider ليا ال dossier. مول المكتبة كيدخل ال système ديالو عاوتاني ال PC ديالو كيفاليدي لك ال dossier. مني كيتفاليدا ال dossier صافي راه الطوموبيل تحولات على سميتك، الملكية ديال الطوموبيل راه تحولات على سميتك، خصك غير تدفع ال dossier ديالك. اشنو اللي خصك دير مني يفاليدي ال dossier؟ اش اللي خصك تدفع في البريد كاش باش تخرج لك carte grise ديالك. كتدي معاك جوج فوتوكوبيات la carte مكاليزيين، هذوك اللي كاليزيتي في الجماعه، والورقة ديال المشتري ديالك انت اللي شاري اللي كاليزيتي في الجماعة مع فوتوكوبيات، وكتزيد عليهم la visite ديال البيع اللي شريت اللي دوزتي، la visite ديال البيع، وكتزيد عليهم carte grise ديال الطوموبيل ديال مول الطوموبيل، ال carte grise la carte. هادو خمسة د الحوايج. كتمشي للبريد كاش، راه كتخلص واحد الخيل، كتخلص الخيل ديال الطوموبيل. الا باغي تخلصو عند مول المكتبة ماشي مشكل، باغي تمشي حتى للبنكه وتخلصو ماشي مشكل. كتمشي للبريد كاش كتقول بغيت ندفع ال dossier هذا، كيدفع لك ال dossier ديالك، كتخلص الخيل ديالك، كيعطيك ال reçu ديال ال carte grise هو هذا، كيعطيك ال reçu بحال هذا. هذا ال reçu هذا داكشي اللي كاين في carte grise كاين هنا، يعني هذه هي ال carte grise ديالك، كتحرك بهذا كتخدم به تا تخرج لك la carte ديالك، كترجع لعندو كتحط له هذا ال reçu هذا وكيعطيك carte grise ديالك. ملي كيعطيك هذا ال reçu هذا تما كتقطع به l'assurance ديالك، كتدي هذا ال reçu هذا وال permis ديالك و la carte ديالك عند مول l'assurance، كتعطيهم له بثلاثه، كتقول له قطع لي l'assurance، كتقطع داكشي اللي بغيتي انت، 3 شهور 6 شهور عام شهرين شهر، كتقطع l'assurance ديالك بهذا ال reçu هذا ديال carte grise. صافي راه كملتي الطوموبيل، انت كتخدم بالطوموبيل، l'assurance عندك، الضريبة ديال الطوموبيل راه كاينه كتبقى في الطوموبيل، la visite ديال الطريق راه كتبقى في الطوموبيل، l'assurance راك قطعتيها دابا، بقات لك carte grise وال permis ديالك كديرو ال carte grise، كتخدم بهاد الكرتونه هادي بهاد الورقة تتخرج لك la carte وكتمشي تسدها. هادو هما جميع المراحل ديال البيع والشراء ديال الطوموبيل من الاول حتى الاخر، وكنتمنى تستافدوا من هذا الفيديو هذا حيت بزاف ديال الناس باقيين كيسولوا على هاد القضية هادي، وبارطاجيو هاد المعلومات هادو وديروا واحد المتابعة باش اللي مهتم بهذا الشيء ديال البيع والشراء ديال الطوموبيلات يبقاو يوصلوا الفيديوهات. تحياتي لكم.